يقول لنا التاريخ أن روزفلت اجتمع مع مجموعة من الخبراء وسألهم عن الهدف الاستراتيجي للتوسع خارج الولايات المتحدة الأمريكية، فقيل له في ذلك الوقت البترول، لأن البترول كان هو عصب الاقتصاد، عصب الإنتاج الصناعي، وبالتالي لابد من الحصول عليه، ولا يكفي أن يستخدم بترول الولايات المتحدة الأمريكية لهذا الغرض، لأن البترول إن نفذ فلن يعوض، فلا بد من بترول آخر. فكان الشرق الأوسط هو المرشح للتوسع الأمريكي، وهذا الذي حدث في قمة يالطا مباشرة في أعقاب أو في خلال الأيام الأخيرة، الشهور الأخيرة للحرب العالمية الثانية. التقى روزفلت وستالين وتشرشل في يالطا من أجل تدارس تقسيم نفوذ العالم. في تلك القمة بعدها مباشرة خرج روزفلت دون إعلام تشرشل بالمناسبة، وذهب إلى مصر والتقى بالملك عبد العزيز ملك السعودية، والتقى كذلك بالملك فاروق، وبدأ يؤسس لنفوذ أمريكي في الشرق الأوسط.